ال. ليش كنت هنا ال؟ شنو هنا؟ همزة. زين هنا ليش قلت ثورة ثورة اي ثورة اي ايات ثورة؟ ليش اعتبرتيه؟ ليش شنو عليه؟ شو تسوي الشد؟ زين هنا تورة تربئ تربئ بي تربي، ليش ختبرتين؟ زين هنا ليش قلت أد؟ ليش ما قلت ال؟ الشدة. اكو حروف، قلنا حروف شنو؟ شمسية شمسي وعليها شدة، الشدة شو تسوي للعلم؟ ها؟ فما نلفظها نبلع نقول أدى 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 جاء جاء أدى جاء جاء أدى جاء جاء. تمام؟ زين هسه هنا عندنا ليثون، ما نوع التنوين؟ تنوين الضم مضمية. الاف شلون جت بيها؟ غير متصلة. منفصلة؟ متصلة. شلون تقول ميتة منفصلة؟ نجاوب عدل ونباوع عدل على السبورة، ما نجاوب عشوائي، تمام؟ الجا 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 العارة الجرارة الجرارة، ليش كتبتي؟ أحمد صدام يجي على السبورة كافي كلام. زين هنا إذا أريد أكتب منى تقود، منى تقود. تعالوا يونس محمود اكتب لي هنا منى، يلا مو عافية تقود احسنت يا بطل، صفقوله. زين انتبه وياي، الارض الارض شلون جت بيها؟ شنو السبب؟ زين هنا الأرض منو أخوه؟ الأص، مو الأص، منو أخوه؟ أخوه الأص. أحسنتم، صفقوا نفسكم يا حلوين.